Bonsoir. هلا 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 هلا. كيفك؟ منيحة، كيفكم انتو؟ كيفك انت؟ منيحة. منيحة؟ ايه. شو ريتا؟ شو قولوا لي؟ أنا بالنسبة لإلي أنت هالجمعة أقل جمعة. مش معناتها أنت ما بتسوي، أنت أقل جمعة وبدك هزة. يعني بالمسرح كان صوتك أبداً ما غنيتي منيح، كان عندك حضور بس ما كان عندك صوت، بدك تبلشي تتعلمي تعملي اثنين مع بعضهم. بال éval هون يعني غنيتي نص جملة، نص جملة وطبقة واطية وغنية يعني بدها شهر تمرين لتسترجي تغنيها ريتا. أنا شخصياً بقول لك إنه مستقبلك إن شاء الله تضلي معنا وإن شاء الله بتفلي، كل prime بتبقى تبقيه معنا، يعني prime 8 هلا هيدا بونص. فدايما اعطيه ال maximum لأنه ما بتعرفي بأي لحظة مين عم بيشوفك، و already شايفينك ناس، و already أنت واضح إنك بتقدري تعبي المسرح، يعني عندك هال côté الاستعراض واضح. فبدي بس بهال côté الاستعراض اللي أنت متمكنة منه ما تفقدي الغنى، لانه بصير انا بيلوموني كلهم، طب عم يتقدموا عندك بالصف، طب والغنى والمغنى، عرفتي؟ فانا اول وحده لازم اكون قاسية انه please ما تفقدوا الغنى.